السلام عليكم متابعي الكرام، مرحبا بكم كما العادة عند محل بوتيك حسنه. Bon، على بركة الله، في الاسبوع هذا الاول تاع ديسمبر رانا درنا لكم décor spécialement غير على البلايز تاع الوهراني. Bon، رانا حاطين presque كامل les modèles اللي عندنا. كاين عندنا des modèles كيما هذا 19 و80، كاين كيما هذا الموديل 3 ملايين و200، كاين هذه رانا درنا لها prix solde هذه، وكاين ثاني des couleurs ماهمش ميكسبوزين، هذه 3 ملايين. كاين ثاني هذه promotion 4 ملايين و200، هذه بقات فيها deux couleurs. عندنا هذه منا تاع القطعة اللي كانوا بزاف يسقسوا عليها وقت تدخل، اي زاد دخلت بقوه، دير 5 ملايين و500. نروحوا هذا style هذا تاع الكافيار دير 3 ملايين و900. وكاين هذه تاع ال tulle perlé، تجي في les couleurs foncées هادو، parce que كاينين اللي اليوم ما يحبوش les couleurs claires، انا جبت في les couleurs foncées، فيها les couleurs بزاف، دير 3 ملايين و980. كاين هذه تاع الكافيار 4 ملايين و200، وكاين هذه تاع الصاري دير 3 ملايين و980، فيها les couleurs foncées وفيها ب les couleurs ال claires. وكاينه هذه تاع الكرازيلا، راهي اليوم هي راهي العروسة تاعنا في الحانوت، دير 4 ملايين و300. مع العلم كاينين تخفيض في جميع المنتوجات à part اللي راهم قلت لكم في اللي فيهم solde، مع خدمة توصيل لجميع الولايات مجانا. Voilà، ماذا بكم اللي يشوفوا هذا كاع la vidéo ديروا لنا j'aime، partage، بارك الله فيكم وربي يوفقكم. تاني نتوما سلام.